بسم الله الرحمن الرحيم. Total internal reflection and the critical angle. Number 1. The total internal reflection for an instant light ray from an optical denser medium to an optical less dense medium occurs when the angle of incidence is أكيد عشان يحصل total internal reflection لازم تكون الانجل of incidence phi أكبر من الكريتيكال angle، وبالتالي الإجابة هتبقى bigger than the critical angle. 2. Figure space represents the correct path of incident light ray on a semicircular disk of glass with an angle of incidence equals the critical angle phi c. تاني احنا دايما لما بنتكلم على critical angle اللايت راي بيكون grazing gray ماشي على السيرفس. طيب لو انا بدأت بأول واحدة هنا اللايت راي جاي من الجلاس وماشي طالع بره، لا مش الكريتيكال. فاي سي اصلا مع النورمال، دي فاي سي صح. هنا اصلا هو مختار فاي سي غلط. انجل اوف انسنس فاي سي دي بتكون مع النورمال لاين مع ده، فطبعا هنا دي غلط. طيب تعالى نمسي هنا هنلاقي ان الانجل اوف انسنس مظبوطه، اللايت راي ماشي على سيرفيس، جميل، يبقى دي كريتيكال انجل، دي الاجابه المفروض. طيب تعالى نشوف هنا هتلاقي ان هو عمل ريفلكت. الكريتيكال انجل مش بتبقى ريفلكت، الكريتيكال انجل دايما بيكون اللايت راي ماشي path to the separating surface. 3. From the opposite figure, if the angle of incidence becomes 45, ده الانجل of incidence 45, which of the following figure is correct؟ طيب خلينا ناخد ده واحدة واحدة. هنا ده لايت راي نازل بالمنظر ده ومشي جريزنج جراي، دي معناها ان الانجل دي ال 42 هي الكريتيكال انجل. طيب لو الانجل of incidence اكبر من الكريتيكال انجل، ليه؟ حضرتك ده 42 ده الكريتيكال والانجل اوف انسنس هو عايزها 45 اكبر، يبقى على طول وانت مغمض اطلع واكتب لي ريفلكت، وبالتالي اللايت راي لازم يعمل ريفلكت. الاجابه هتكون نمبر دي. 4. The biggest refraction angle for a light beam falling from water of refraction index 43 to air is اكبر ريفراكشن انجل. يعني ما تحسبش، انت عايز انجل اوف ريفراكشن، تمام، انجل اوف ريفراكشن 90 ديجري، ده وانا مغمض مش هحسب، انا عايز الانجل اوف ريفراكشن. اهو لايت راي نازل اهو، اللايت راي لما بينزل من الووتر رايح للاير فريفراكت ازاي؟ قال لي ريفراكت اواي، ده امر طبيعي، فدي بتكون السيتا. طب يا مستر لو انا عايز البيجست ريفراكشن انجل، معناها ان اللايت راي ده بدل ما بالمنظر ده، لا يا مستر ده اللايت راي يبقى نازل كده وريفراكت بالانجل دي اللي هي بتكون بكام؟ ب 90 ديجري، اللي هي سيتا ب 90 ديجري. كده المفروض تكون واضحة لحضرتك. 5. The critical angle between two media depends on الكريتيكال انجل between two media. طب depend على مين؟ على refractive index of the optical denser medium والrefractive index of the optical less denser medium والrefractive index for the two media ولا الانجل of incidence of light ray on the boundary surface between the two media. ملهاش علاقة بنمبر دي خالص يعني عشان بس نبقى احنا واقعيين. طيب ده علاقة بايه؟ تعال نشوف كده. طب الريفراكتيف اندكس اوف اوبتيكال دنس طب والليس دنس طب الريفراكتيف اندكس للتو ميديا الاثنين هيكونوا صح. 6. If the critical angle for a medium with respect to air is 42, the refractive index of this medium refractive index، فنطبق قانون ساين فاي سي من الميديم رايح للاير ايكوال ان اير اللي هو ب1 على ان ميديم، يبقى ساين 42 ايكوال 1 على ان ميديم. نجيب الساين 42 ونجيب الان ميديم، هتبقى ايكوال 1 على ساين 42. هتجيبها بالكالكوليتر براحتك كده عشان تطلع مع حضرتك 1.49. الإجابة نمبر دي. 7. If the refractive index of a glass is √2, the biggest angle of incidence that lets a light ray emerges from glass to air equals البيجست انجل اوف انسنس هتعمل لها اندرلاين يا ابني وتقوم عامل عليها كريتيكال انجل، تكتب عليها كده
critical angle. لما حد يقول لك biggest angle of incidence هتقول له critical angle. طيب فنيجي نعملها واحدة واحدة. sin phi c equal 1 على n medium اللي هو n glass. انت الريفراكتيف اندكس منين؟ من جلاس لاير. تاني if the refractive index of glass root 2 the biggest angle of incidence that lit light ray emerges from glass to air. فبالتالي انت رايح من الجلاس للاير، يبقى 1 over root 2 وادي ساين فاي سي، فتطلع الفاي سي شيفت ساين ال 1 على روت 2 تطلع ب 45 ديجري. ادي الفكرة وادي الإجابة. Eight. If the critical angle from a glass slab of refractive index 1.52 to another medium of refractive index n is 45, the refractive index n equals. طيب ما تيجي ناخدها واحدة واحدة. critical angle from a glass slab of refractive index ng 1.52 to another medium of refractive index n، ده ال n التاني n less اللي هي معرفوش. n less equals n. طيب refractive index الفاي سي ب 45، يبقى أنا بحل ازاي؟ بقول له sin فاي سي من جلاس للميديم equal n ميديم على n جلاس، فساين ال 45 ان ميديم. انا ما اعرفش ان ميديم بس هو فرض ان الان ميديم ده بان او ان ليس. ادي الان ان جلاس الراجل اداهولنا ب 1.52. هنعمل الاثنين ملتبلاي يعني بمعنى صح 1.52 ملتبلاي ساين 45 ونشوف بتطلع بكام. بالكالكوليتر حضرتك هتحسبها هتطلع ب 1.07. ادي الإجابة. 9. A container of glass of refractive index 1.65 contains a liquid of refractive index 1.32. So the critical angle between them. طيب مبدئيا بس احنا عايزين نجيب الكريتيكال. نعملها ازاي؟ حط قانون ساين فاي سي. انت جاي من الهاي دنس ميديوم من الدنس للو، ممكن تكتب من اتش اللو برضو ما عنديش مشكلة. ان لس على ان دنس، يبقى ساين فاي سي انت عايز تعملها من مين الرقم الكبير؟ الجلاس ولا الليكويد؟ بص على الرقمين هتقول لي ده الجلاس اكبر، وكأنك رايح من الجلاس رايح للليكويد، وبالتالي بقت هنا ان ليكويد 1.32 على ان جلاس 1.65. لو حاولت تعكسها هتطلع ايرور على الكالكوليتر فطبعا هتطلع غلط، وتجيبها شيفت ساين الكلام ده الحقيقه ونشوف هتبقى موجوده في الجلاس ولا موجوده في ولا في الليكويد. طيب مبدئيا الكريتيكال انجل هي انجل اوف انسنس، وبالتالي هي موجوده في الفيرست ميديوم. طب الفيرست ميديوم مين؟ الجلاس خلاص، اللي هو عنده هاي دنس ميديوم يعني اللي عنده ابسوليوت ريفراكتيف اندكس اكبر. فبالتالي هنحسب شيفت ساين الكلام ده ونجيب فاي سي هتطلع بكام. بعد ما حسبناها بالكالكوليتر طلع ب 53.13. اكيد في الفيرست ميديوم يبقى في الجلاس. هندور على الاجابه ديت هتلاقي الاجابه دي نمبر سي، كده ما فيهاش مشكله. 10. If the critical angle from medium A to medium B is phi c and the speed of light in medium A is v, the speed of light in medium B is. بسهولة جدا هدي لك القانون اللي تحل بيه السؤال ده. ساين فاي سي انت رايح من ميديوم E لميديوم B is phi c، خلاص اوريدي قال لنا ان هي اسمها phi c and the speed of light equal كذا، فانا اقول له لا ده انا عندي ان بي على ان ايه. ان بي على ان ايه؟ طب لو انا حبيت اكتب الفي فبتتكتب في اي على في بي. الفي مع الان انفيرسلي بروبورشنال اهي بنفس المنظر ده انفيرسلي بروبورشنال. طيب خلينا نقول لحضرتك and the speed of light in medium A is v، يعني في medium A السبيد بتاعته v. speed of light in medium B انا عايز في بي ما اعرفهاش. طب وهنا ادي الساين فاي سي زي ما هي. طب في بي ايكوال ايه؟ بدل الاثنين دول مع بعض مش هما ملتبلاي، بدلهم فتبقى في على ساين فاي سي، يبقى دي في بي. هدور على الإجابة اللي فيها في بي بنفس المنظر ده، هنبص نلاقي فين الإجابة. الإجابة نمبر
دي لو انت مغمض كده بتحلها. 11. A light ray falls at an angle 54 from air on the surface of a transparent medium. So a part of the ray reflects and the other part refracted. If the reflected and the refracted rays are perpendicular on each other, the critical angle for the transparent medium with respect to air is. السؤال ده ليه طريقتين في الإجابة، طريقة بتحل بسرعة جدا وطريقة بتجاب واحدة واحدة. خلينا ناخدها بالطريقة اللي هي واحدة واحدة دي، طويلة شوية، اللي هي بتفهمنا احنا ماشيين ازاي. فاحنا عندنا light ray falls at an angle 54. ادي light ray نازل بانجل 54، اكيد هيحصل له ايه؟ نازل على ايه؟ from air، يبقى جاي من الاير. on the surface of transparent medium، يبقى ده medium، ماليش ده ايه. so a part of ray reflect، ده في part reflect اهو 54 angle of incidence equal angle of reflection and the other part refracted. طب refract ايه؟ اكيد refract toward. عرفت منين؟ ما هو الاير اعلى سبيد والميديم اقل اكيد، فريفراكت تورد من الاير لاي حاجه على طول تورد. يبقى انا هنا if the reflected and the refracted rays are perpendicular، دول ب 90. اقدر احسب الانجل سيتا بكام؟ فين الانجل سيتا؟ انجل between refracted ray and normal line، اللي هي الثيتا دي اهي، دي الثيتا. اعرف احسبها؟ طبعا. لو حضرتك بصيت كده على الانجل دي ستريت انجل 54 وبعدين 90 وبعدين الثيتا، فالثيتا ايكوال ايه؟ هتبقى 180 ماينس تحت براكت 54 بلس 90 ديجري، ونشوفها هتطلع بكام. فتلاقي ان الانجل دي طلعت ب 36 ديجري، ده الثيتا. جميل. طيب انا كل ده احنا بنقرا مع مش عارفين. طب طلب مني ايه؟ كريتيكال انجل فور ترانسبيرنت ميديم. طب قبل ما نجيب الكريتيكال انجل with respect to air هنيجي نقول له طب انا ممكن ابلاي سنيلز لو هنا؟ طبعا ينفع. انا جاي من الاير ان اير ساين فاي، فين فاي؟ اللي هي دي angle of incidence equal ان ميديم ساين ثيتا، ان ايربون ساين 54 equal ان ميديم معرفهاش multiply ساين 36. ونيجي بعد كده نشوفها واحدة واحدة كده. نجيب ان ميديم، ان ميديم هتبقى ساين 54 على ساين 36، ساين 54 على ساين 36 هتطلع عند حضرتك ب 1.37. بعد ما جبتها تيجي تقول لي مستر انا عايز اجيب بقى الكريتيكال انجل. ايوه اتعامل بقى. ساين فاي سي من الميديم للاير ايكوال 1 على ان ميديم. نمسح ده عشان حضرتك تشوف اهو 1 على ان ميديم. طيب ماشي. ساين فاي سي equal 1 على 1.37. فبالتالي نجيب شيفت ساين للكلام ده، هيطلع لي على طول الفاي سي ب 46 بوينت، هتطلع 0.6 الحقيقة مش ب 0.4، بس طبعا دي الابروكسيميتد نمبر ليها. ادي فكرة السؤال. If n glass greater than n water greater than n gasoline, so the ratio between the critical angle of glass relative to water, critical angle of glass relative to water, 2 أو and the critical angle of glass relative to gasoline. يبقى الفاي سي من جلاس لجازولين. فهو عايز دي. طيب عشان نجيبها له واحدة واحدة كده، طبعا هو المقصود بيها من الحقيقة السؤال المفروض ساين ده كريتيكال انجل مش الكريتيكال انجل، هي ساين الكريتيكال انجل، والاثنين مجازة بتمشي في ريشيو. بس خلينا ناخدها واحدة واحدة. فأنا عندي ساين فاي سي من جلاس لووتر ايكوالز، وعايز اخلي الايكوال دي كده واحدة عشان احلها على طول كأنها مسألة واحدة. وهاجي كده ساين فاي سي من جلاس لجازولين، هنا هتكون ان ووتر على ان جلاس، لكن هنا هتكون ان جازولين على ان جلاس، لان جلاس هتروح مع الان جلاس يتفضل لي ان ووتر على ان جازولين. ان ووتر على ان جازولين. طب نبص كده مين اكبر، ان ووتر ولا ان جازولين؟ لا ان ووتر اكبر.
ان ووتر اكبر، فانت خدت الكبير على الصغير، فبالتالي الاجابه هتكون greater than 1 بسهوله جدا اهي greater than 1. 13. In the opposite figure, if the refractive index of the prism is 1.5, in the opposite figure, if the refractive index of the prism is 1.5, the falling ray on the face AB. طيب تعال نجيبها الكريتيكال انجل، ما احنا نشوف ساين فاي سي من جلاس تو اير equal 1 على ان جي، يبقى 1 على 1.5. الكريتيكال انجل شيفت ساين الكلام ده نكتبها لكم فوق، فالفاي سي هتطلع ب 41.81 ديجري. طيب نيجي نكمل اللايت ري ده، هيكمل هنا، هنيجي نعمل النورمال لاين، ادي الفاي، نجيب الفاي دي بكام، وهنقارن الفاي بالكريتيكال. انا ماشي واحده واحده عشان دي مهمه قوي يا اولاد. الانجل دي 45 ودي ب 90، يبقى دي اكيد بكام 45. طب ما هي دي كلها ب 90، يبقى الانجل اوف انسنس هتبقى ب 45 ديجري. طيب لو الانجل اوف انسنس ب 45 ديجري قارنها بالكريتيكال، هتلاقي ان الانجل اوف انسنس اكبر من الكريتيكال. في الحاله دي ريفلكت ازاي؟ ريفلكت بالمنظر ده، بحيث يبقى الانجل اوف ريفليكشن برضه 45. ماشي، يبقى انا عندي على طول ريفلكت ب 45. طب اجيبها ازاي؟ الاقي ان الاجابه نمبر دي undergoes total internal reflection، حصل له total internal reflection. طيب يجي بعد كده في نمبر دبل اي if the refractive index of the prism is root 2. غير الريفراكتيف اندكس، هنجيب له كريتيكال تانية ساين فاي سي equal 1 على ان جي، 1 على روت 2. في الحالة دي الكريتيكال انجل هتبقى بكام؟ فاي سي شيفت ال 1 على روت 2، فهتطلع ب 45 ديجري. نمسح الرسمة السابقة ونشوف كده، فالكريتيكال كده ب 45، هنبتدي نكمل نجيبها من هنا ونقوم عاملين كده، فهنا دي ب 45 ديجري. طيب الانجل اوف انسنس اللي هي فاي اللي قدام حضرتك دي اهي ايكوال الكريتيكال، في الكيس دي على طول ايكوال الكريتيكال بالظبط. ايكوال يبقى اللايت راي هيمشي زي قال لي بيمشي على السيبريتنج سيرفيس، بيطلع كانه جريزنج راي. فبالتالي هنا بقول له emerges tangentially to that face، بيطلع بتانجنت على الفيس زي ما حضراتكم شايفين. 14. A ray of light is incident at the glass-water interface at an angle 43 degree. It emerges finally parallel to the surface of water. So the value of Ng. السؤال ده من الأسئلة اللي بيعتبرها صعبة وأنا بشوف إن هو سهل جدا. طب ليه؟ قدامي هنا اللايت راي طالع emerges على التانجنت هنا، والمادة دي ووتر. الانجل دي هتعتبر كريتيكال انجل، فانا اجيب الكريتيكال بتاعت الووتر دي من ووتر للاير اللي بره، فنجيبها بسهوله. نقول والله ساين فاي سي from water to air equal 1 على ان ووتر، يعني 1 على 4 over 3، يعني 3 over 4، ده ساين فاي سي. شفت ساين الكلام ده هتطلع ب فاي سي ب 48.59 أو 0.6 as you like، خليها 6. لو بصينا كده هتلاقي في alternate angle، حضرتك كده شايف letter Z ماشي مع laser light اهو في letter Z، فليتر Z يبقى فاي سي هنا، يبقى دي فاي سي. طيب ما دي يعني كام بقى الفاي سي؟ ما احنا خلاص نشيل كلمة فاي سي مش هتفرق معايا، واحط الفاليو بتاعتها اللي هي 48.6. نابلاي سنيلز لو لللايت راي. اللايت راي جاي منين؟ جاي اصلا من الجلاس رايح للووتر. نابلاي سنيلز هنا، خليها بالقلم الازرق. انا رايح من الجلاس تاني، انا رايح من الجلاس اهو رايح للووتر. ان جي ساين فاي ايكوال ان ووتر ساين ثيتا. ان جي انا عايز اعرفها ساين 43، ده الانجل اللي هو اداها لنا هنا اللي هي الانجل اوف انسنس، equals ان ووتر اللي هي 4 على 3 multiply ساين ثيتا. تمشي واحدة واحدة. ثيتا طبعا احنا عرفناها اللي هي بكام؟ ثيتا عندنا بالكريتيكال انجل اللي كانت موجودة قبل كده اللي هي 48.6.
نبتدي نحسبها واحدة واحدة كده وتمشي معاها خطوة خطوة. طب أنا هحسب إيه؟ أنا عايز ال NG هتودي ده تحت بالديفايد وتعملهم بالمالتبلاي على طول، الاتنين اللي فوق مالتبلاي الكلام اللي تحت. هتطلع مع حضرتك بالظبط 1.466. ف 1466 يعني approximate 1.47 هتدور عليها. إذن الإجابة نمبر B. 15. A light ray from air is incident as shown in the figure at one end of a glass fiber, making an incidence angle of 60 degrees on the lateral surface so that it undergoes total internal reflection. If light takes 12 microseconds to traverse the straight fiber, what is the length of the fiber? السؤال ده من الحاجات الحقيقة اللي بتبقى very difficult، ولكن إن شاء الله تحلوها بسهولة واحدة واحدة كده معايا. مبدئيا كده احنا عندنا الفايبر هنا دي 110 والسايد ده بارل للسايد ده، فالانترنال انجلز دول اكيد هيكونوا ب 180، فهو فاضل لي كام؟ فاضل لي 70 ديجري. طيب بنيجي نقول لحضرتك ماشي، هو نزل بانجل اوف انسنس 60 على اللاترال سيرفيس اوف ذا فايبر. هو نزل كده، دخل، عدى، وصل هنا بانجل كام؟ بانجل 60. يبقى الانجل اللي هتنور هنا دي هتكون بكام؟ ما هي دي 60، يبقى دي كام؟ يبقى دي على طول وانت مغمض 30. 30 معناها ان انا عندي في الترينجل اللي عنده الليزر دلوقتي، تشوف كده حضرتك اهو، هنا دي 30 ودي 70، يبقى دي كام؟ 30 و 70 ب 100، يبقى فاضل لي 80، يبقى دي ب 80. يبقى الانجل الصغيره دي اللي هي الانجل اوف ريفراكشن دي بكام؟ هتلاقي ان سيتا دي ب 10 ديجري. طيب احنا عايزين دي في ايه؟ هنابلاي سنيلز ونشوف. سنيلز اللي جاي من الاير يبقى ان اير ساين فاي ايكوال ان فايبر، الفايبر معموله من الجلاس، ساين ثيتا. ان اير ب 1، ساين فاي يعني ساين 18، ان جي انا مش عارفها، ساين ثيتا اللي هي ب 10 ديجري. طيب نجيب ان جي ونشوف هتطلع بكام. ان جي خلينا ناخدها واحده واحده. ان جي عباره عن ساين 18 على الكالكوليتور على ساين 10 اهو، ونبتدي نشتغلها كده تطلع ب 1.779 يعني 78. ادي الان جي. المسألة دي المفروض بيدينا ان السي ايكوال 3 تايم 10 باور 8، بنعتبرها موجود. ماشي، اقدر اجيب منها السبيد سي على في. طيب جميل، في مين؟ في لللايت في الجلاس. ان جي ب 1.78، سي ب 3 تايم 10 باور 8، والفي جي عايزين نيجي نجيب الفي جي، هنعملها اهو بالكالكوليتور 3 ملتبلاي 10 باور 8، الكلام ده على 1.78، هيطلع لي رقم جميل قوي. هتقوم دايس على زرار الانلارجمنت في جي، فالفي جي 168.54 ملتبلاي 10 باور 6 متر بير سكند. جبت الفي جي. جميل. هو طالب ايه؟ ده طالب اللينس بتاع الفايبر يا مستر، ده طالب اللينس بتاع الفايبر، طالب اللينس ده اللينس بتاع الفايبر. طب اصبر على رزقك، هقول لك على حاجه. الفي ايكوال ايه؟ ديستنس على التايم، ديستنس على التايم. الديستنس معرفهاش، بس انا ممكن اقول لك ان الديستنس ايكوال الفي ملتبلاي تي. جميل. احنا عندنا الفي ب 1.168.54 ملتبلاي 10 باور 6. طب والتي ب 12 مايكرو سكند، ادي 12 ملتبلاي 10 باور نيجاتيف 6. هتعملهم بالكالكوليتور هتطلع ب 2022.47 متر. مش دي الإجابة، خلي بالك، ده مهم جدا. مش دي الإجابة. ليه؟ ليه مش دي الإجابة؟ خليك بس معايا كده واحدة واحدة، ماشيين مع بعض واحدة واحدة. لأن اللايت راي لما مشي على الخط الأحمر ده. إذا حضرتك جبت الديستنس اللي مشيها اللايت راي اللي هيمشي كده، لكن أنا عايز الديستنس اللي أنا هعملها لك بالخط الأزرق ده، أنا عايز اللينس بتاع الفايبر، الحتة دي.
مش عايز انسى ان الانجل دي كانت ب 60 ديجري. طب جميل، لو انا معايا السايد ده وهفترض ان السايد ده اسمه ال، تعرف تجيب لي ال؟ قال لي اه طبعا. بس خلينا نقول لحضرتك تاني، السايد اللي هو في دي ده الديستنس اللي هي covered by the light، لكن اللينس بتاع الفايبر هو السايد ده. طيب لو انا جبت السايد دي يبقى اقدر اجيب اللينس اللي هو الحته دي اللي هسميها ال؟ اه طبعا. فاحنا عندنا ساين 60 equals ال على الهايبوتنس على دي، فانت عند حضرتك ساين 60 equal ال على دي اللي هي 2022.47. يبقى ال هنعمل الاتنين ملتبلاي ونشوف هتطلع بكام. فطلعت معايا 1751.5. الكلام ده بالمتر. طب عايز احوله للكيلومتر، مفيش مشكلة، ملتبلاي 10 باور نيجاتيف 3 1.7515 كيلومتر. الإجابة دي very very accurate اللي هي النير بتاعتها سي. ادي فكرة السؤال. حضرتك السؤال ده من الحاجات الديفيكالت شوية، فحضرتك مرة تانية هتقوم موقف الفيديو وتعيد الكلام مرة تانية واحدة واحدة بحيث تفهم السؤال. "16. A fish looking from within water of refractive index 4/3 sees the outside world through a circular horizon. If the fish root 7 centimeter below the surface of water, what will be the radius of the circular horizon?" طيب خلينا نفسر المسألة الحقيقة شوية. انت لو جبت لي السمكة الجميلة اللي احنا هنرسمها كده اهي، وفكرة الفيش اللي عينيها كده بتتفرج على فوق. بتتفرج ازاي؟ قال لي بتتفرج هي تحت المية، فبتبتدي تتفرج بنفس المنظر ده. هنقوم عاملين لك ده كده وده كده. اللايت راي بيطلع من عندها، خلينا نعمله ادي ده اخر حاجة هي شايفاها، وهتبتدي كده، واخر حاجة هي شايفاها الناحية التانية اللي هي الكريتيكال انجل بتاعتنا. فين الكريتيكال؟ اللي هي فاي سي، اللي هي دي اللي هي نفسها فاي سي دي. الفيش دي تحت المية بديستنس قد ايه؟ الديستنس دي الراجل اداها لك، قال لك ان الديستنس دي او اللينس ده بروت 7 سنتيمتر ملتبلاي طبعا 10 باور نيجاتيف 2 حولت لمتر. طيب هو عايز ايه؟ عايز الراديوس اوف ذا سيركل هورايزون اللي هو الحته دي اللي هي بتبص من عندها، ده الفيجن بتاعتها. فالراديوس اللي هو الحته دي او الحته دي از يو لايك طبعا. فمبدئيا هو ادالك الان ووتر فوق، فبنقول له ساين فاي سي ايكوال 1 على ان ووتر. هو طبعا السمكه دي تحت الميه وطلعت لي الاير اللي فوق 1 على 4 اوفر 3، فبتبقى 3 على 4 ده ساين فاي سي، وبالتالي فاي سي هتكون شيفت ساين الكلام ده بتطلع ب 48.6 ديجري بالابروكسيميشن. بعد كده طيب انا في alternate انجل اللي هو لتر زد اهو فدي بتعتبر فاي سي برضو، وبالتالي 10 ال 48.6 هيبقى ايكوال ال 10 ده ايكوال الاوبوزيت اللي هو الار على الادجيسنت اللي هو اللينس ده اللي هو روت 7 ملتبلاي 10 باور نيجاتيف 2. فالار هيبقى الاتنين ملتبلاي بعض روت 7 تايم 10 باور نيجاتيف 2 ملتبلاي 10 48.6، ونشوف الريزلت هتطلع بكام. هتطلع ب 0.03، بس الإجابة بتاعتي متر، يعني كام سنتي؟ يعني 3 سنتيمتر. "17. A point source of light is placed 4 meters below the surface of water of refractive index 5/3. The minimum diameter of a disk which should be placed over the source on the surface of water to cut off all light coming out of water." نفس فكرة المسألة اللي فاتت الحقيقة. يعني احنا عندنا ادي ده كده وادي السيرفيس بتاعنا، والبوينت سورس اللي هي دي مثلا بوينت سورس تحت المية. اللايت هيجي يطلع منها، بنتكلم على اخر لايت ري بيطلع اللي هو الحتة دي،
ونفس القصة آخر لايت راي بيطلع اللي هو الحتة دي، ونقوم عاملين دي كده عشان بس نجيب الدبس. هي على بعد 4 متر بيلو، ده اللينس بتاعنا اهي. ونيجي نقول لحضرتك والان للليكويد ده ان ليكويد ب 5 على 3 ده مطلعش ووتر. the minimum diameter of the disk، عايز الدايمتر بتاع الديسك اللي هو ده، فاقول له طب هجيب الار واحسب لك الدايمتر. نقوم حاسبين الفاي سي دي اللي هي دي، نفس فكرة المسألة الحقيقة اللي فاتت. فبنقول ساين فاي سي لو حبينا نحل على طول ب 1 على 5 على 3، يعني ساين فاي سي واحدة تانية اهي ب 3 على 5، ونقول له شيفت ساين ال 3 على 5 اللي هتدينا على طول 36.87 بالابروكسيميشن ديجري. وبعدين باجي اشتغل بقول له تان الرقم ده ليه؟ ما هو الفاي سي اللي هي دي فتان 36.87 equals الاوبزيت اللي هي r على الادجيسنت، ده الاوبزيت على الادجيسنت اللي هي الحته دي اللي هي 4، وبالتالي الار هتطلع بكام؟ هنقوم عاملينها كده طبعا تطلع ب 3 متر. اوعى تنسى مش دي الاجابه. ليه؟ هو طالب الدايمتر ولا الراديوس؟ ركز قوي في الاجابه، طالب الدايمتر. فبالتالي الدايمتر equal 2r يعني equal 2 times 3، وبالتالي equal 6 متر. ادي الاجابه. 18. If light travels a distance x in t second in air and 2x in 3t second in medium, the critical angle of the medium is، خليها في خطوة واحدة الحقيقة. الكريتيكال انجل ساين فاي سي بتيجي دايما من الميديم تروح للاير، ما ينفعش العكس. خلينا متفق ان هو من هاي دنس ميديم ل ليس دنس ميديم. طيب او من الدنسر للليس دنس. فانت عند حضرتك هتبقى عبارة عن ايه؟ عبارة عن ان للاير على ان ميديم. طيب ايكوال في ميديم على في اير. طب الفي عبارة عن ايه؟ الفي بتاعت الميديم عبارة عن distance على التايم. ادي 2x على 3t ده بتاعته في الميديم، 2x over 3t. طب وفي الاير كانت x over t. عشان اجي واقوم عامل كده اقول لك الاكس هتروح مع الاكس والتي هتروح مع التي. اللي يتفضل عند حضرتك 2 على 3 ده ساين فاي سي. عشان اجيب الشيفت ساين لل 2 على 3 واشوف هتطلع بكام، فتطلع الشيفت ساين ب 41.8 ده الفاي سي. Glass has refractive index n with respect to air, and the critical angle for a ray of light going from glass to air is gamma. If a ray of light is incident from air on the glass with angle of incidence gamma, the corresponding angle of refraction is. واحدة واحدة بس عشان نفهم السؤال وتعرف تحل كويس جدا في البارت ده. طيب ناخدها كده واحدة واحدة. Glass has refractive index n يبقى Ng equal n with respect to air يعني n air اللي هو ب 1. And the critical angle for a ray of light going from glass to air is gamma. يعني phi c من glass ل air is gamma اهي او السيمبل ده. If a ray of light is incident from air on the glass with angle of incidence gamma، هو جاي منين؟ تاني if a ray of light is incident from air، هو جاي من الاير رايح على glass اهو جاي من الاير رايح على الجلاس. الانجل اوف انسنس هي نفس الانجل دي جاما. The corresponding angle of refraction is ثيتا هتبقى equal ايه؟ تعالى نجيبها واحدة واحدة. نجيبها واحدة واحدة ازاي؟ ابلاي سنيلز لو. فانا جاي من الاير ان اير ساين فاي equal ان جي ساين ثيتا. ان اير 1 ساين فاي اهي اللي هي دي السيمبل ده جاما. ان جي اللي هو اداهولنا بان اهو حطينا ان. طيب ملتبلاي ساين ثيتا، فساين ثيتا هتبقى ايكوال ايه؟ نقوم جايبين ساين ثيتا ايكوال ساين
جاما على ان. طيب بس انا عندي في حاجة كده، نيجي نقول لحضرتك سنس بقى ان ساين فاي سي ايكوال 1 على ان جي. طيب مش انا عندي ساين فاي سي يعني ساين جاما ايكوال 1 على ان جي اللي هو بان. يعني انا ممكن اشيل ساين جاما دي واحط ايه بقى مكانها، ساين دي احط مكانها 1 على ان، يبقى 1 على ان الكلام ده اوفر ان، يعني 1 على ان باور 2 ده ساين ثيتا. يبقى من هنا تعرف تقول لي ثيتا بكام؟ قال لي ايوه ساين باور نيجاتيف 1 اللي هو شيفت ساين وافتح براكت 1 على ان سكوير اهي. وبالتالي الاجابه نمبر سي بسهوله جدا. 20. The velocity of light in a medium is half its velocity in air. الفيلوسيتي بتاعت اللايت في medium half its velocity in air. If a ray of light falls from such medium to on the surface with air, the least angle of incidence at which it will be total internal reflection, critical angle. least angle of incidence at which it will be total internal reflected بعد كده. طيب فنقول له والله مستر ساين فاي سي equals، وطبعا السؤال ده هنا هو المفروض at which the light ray يعني emerges tangent، يعني ما تجيش كده لان بعديها least angle of incidence، بس هي عموما هو ده المقصود بالسؤال. ساين فاي سي من medium رايح للاير ان اير على ان medium equal v medium على في اير. طيب في ميديم بهاف في اير، ممكن اشيلها واحط هاف في اير، الكلام ده على في اير، طير الاتنين مع بعض يديني هاف، يبقى ساين فاي سي. ساين فاي سي هتطلع بكام؟ قال لي ساين فاي سي بهاف. طب فاي سي بكام؟ ب 30 ديجري اهي. طبعا دي هنا الكريتيكال انجل at which the light ray مش total internal reflected، هي المفروض تبقى when the light is emerges tangent to the separating surface، فتبقى الانجل ب 30 degree. For total internal reflection 21. For total internal reflection to take place, the angle of incidence phi, the refractive index n of medium must satisfy the inequality. طيب احنا عارفين ان sin phi equals انا رايح منين for total internal reflection to take place the angle of incidence phi، يعني phi اهي، and the refractive index n of a medium must satisfy 1 على n medium. n medium اللي هو n. طيب ده كده equation او الايكويشن، لكن لما اجي احولها لانيكواليتي فانت لازم فاي دي تكون الانجل عشان يحصل توتال انترنال ريفليكشن لازم تكون الانجل اكبر من فاي الحقيقه، فبتكون ساين فاي سي اللي هي ساين فاي دي اكبر من 1 على ان. بس هنا عامل حاجه جميله جدا، هو جايب لي الان هي اللي بتبقى في النيمينيتور، فما فيش مشكله هنقلب دي نخلي الان فوق وهنا 1 على ساين فاي سي، ونقلب السيمبل ده بدل ما هو greater than يبقى smaller than بنفس المنظر، وندور على الإجابة دي. طبعا الإجابة موجودة نمبر A بسهولة جدا بالطريقة دي. Problems 1. If the refractive index of diamond is 2.5, calculate the critical angle of it with air. طبعا سؤال سهل، sin phi c equal 1 على n للدايموند sin phi c equal 1 على 2.5 وشيفت ساين ل 1 على 2.5 عشان تطلع لي ب 23.58 degree. 2. A light ray falls on a liquid surface if the angle of incidence is 30 degree and the angle of refraction is 22 degree. Calculate the critical angle for the ray when it passes from the liquid to air. أول حاجة هتعملها نطبق ستيلز لو عشان نجيب ال n، فأنا light ray falls on a liquid يبقى جاي من ال air، in air sin phi equals in liquid sin theta.
N نيرب 1 ساين 30 equal N liquid ساين ثيتا اللي هي ب 22. فنيجي نجيب N liquid، فإن liquid يطلع ب 1.335. بعد كده بنيجي نقول لحضرتك طب أنا عايز الكريتيكال أنجل، فساين فاي سي 1 على N liquid يعني 1 على 1.335 وشيفت ساين الكلام ده الفاي سي، فالفاي سي هتطلع ب 48.51. 3. If the speed of light in air is 3 times 10 power 8 meter per second and in another medium is 1.33 times 10 power 8 meter per second, calculate the critical angle of that medium with respect to air. طيب السؤال ده بيكون سهل جدا في إجابته. أنت ساين فاي سي من ميديوم لإير يبقى إيكوال إن إير على إن ميديوم. طب لو عايز أكتب في فتبقى في ميديوم على في إير. يبقى أنا عندي في ميديوم 1.33 multiply 10 باور 8 في إير ب 3 multiply 10 باور 8. ممكن تطير دول وتحط على الكالكوليتور شيفت ساين الكلام ده، فالفاي سي هتطلع ب 26.32. 4. Find the critical angle of light ray that passes from water which has a refractive index 1.33 to snow whose refractive index is 1.309. بطريقة بسيطة فاي سي هنحط لها ساين، وانت رايح منين؟ رايح من ووتر لسنو equals ان اكيد الخاصة بالسنو على ان الخاصة بالووتر، فبالتالي 1.309 على 1.333. خليك دقيق جدا في الارقام عشان الارقام قريبة قوي من بعض، فشيفت ساين الكلام ده يطلع ب 79.11 degree. 5. Two media are different in their optical density if the critical angle between them is 50 degree. Critical angle ب 50 degree. And the absolute refractive index for the optical denser medium يعني N dense 1.5. Calculate the absolute refractive index for the optical rare medium. الريرر ميديوم او الدنسيتي اقل الحقيقه، فعايزينها ففاي سي هنحط لها ساين كده ونقوم عاملين ان ليس، وعايز الان ريرر اللي هو الان ليس على ان دنس، فساين 50 ان ليس عايزها ان دنس ب 1.5 نعملهم ملتبلاي تطلع ب 1.15. 6. The frequency of a light wave is 5 times 10 power 14 Hertz if its wavelengths in the two media X and Y respectively are 5,500 angstrom and 4,000 angstrom. Calculate the velocity of light in the two media. عشان نجيب ال velocity of light في التو media بطريقة مبسطة جدا، أنا معايا الفريكونسي ومعايا الويفلنس، تعال نبتدي ناخدها واحدة واحدة. فهنتكلم في medium X، فميديوم X ال V equal لامدا نيو، ال V عندنا عايزينها اللامدا عندنا ب 5500 multiply 10 باور نيجاتيف 10 والفريكونسي 5 تايم 10 باور 14. نبتدي نحسبها على طول بالكالكوليتور ونشوف هتطلع بكام. هتطلع ب 2.75 multiply 10 باور 8. طبعا ده بتظبط الرقم لان الكالكوليتور مطلعش بالرقم ده بالظبط، يطلع لك رقم كبير بتدوس على enlarge وتاخد البوينت تحولها. طيب بالنسبة لي medium Y V equal لامدا نيو، اللامدا عندنا ب 4000 multiply 10 باور نيجاتيف 10 عشان احولها المتر multiply الفريكونسي اللي هو 5 تايم 10 باور 14 يطلع على طول ب 2 multiply 10 باور 8 او 200 تايم 10 باور 6. ده على الكالكوليتر بعد ما تدوس على زرار الانلارجمنت. طيب نيجي بعد كده هنيجي نقول لحضرتك طب انا عايز كمل هنا ماشي.
the relative refractive index from x to y. انت عايز ال relative refractive index جاي منين؟ من x ل y بطريقة مبسطة جدا. انت عايز ان x ل y، فبناخدها من ال v من x على v ل y. طب بدل ما استخدم vx على v1 ممكن استخدم لامدا x على لامدا y. دايما ال n من الفيرست ميديوم للسكند ميديوم equal v للفيرست على v للسكند، لامدا للفيرست على لامدا للسكند. لامدا للفيرست اللي هو كان ب 5500 على 400 كمان، هتقوم جايبها حاسبها كده تطلع ب 1.375. طيب C relative refractive index from medium y to x. طبعا ممكن اجيب 1 على n xy ده حل، او اجيبها لامدا y على لامدا x، هتتحسب بسهولة جدا، هتطلع ب 0.73، مفيهاش ادنى مشكلة. نيجي بعد كده على المطلوب الاخير النمبر دي، ويجي يقول لحضرتك عايز الكريتيكال انجل. طب اجيب له الكريتيكال انجل من الميديم ده للميديم ده ازاي؟ بتوين تو ميديم. ساين فاي سي بسهوله، مش هقول لك من ميديم مين لميديم مين، انت بتاخد ممكن بتقول لي ان مش عارف ان لينس على ان دنس. طب بقول لي يا مستر طب ما في دنس على في ليس، لامدا دنس على لامدا ليس اللي هي ايكوال ايه؟ خد الرقم الصغير على الكبير. يعني دايما لما بتيجي تجيب الساين باخد الرقم الصغير على الكبير. فلامدا الصغيره اللي هي 4000 على 5000 او 5500 انجستروم، وقوم جايبها شيفت ساين الكلام ده، وقوم جايب الفاي سي. طب لو عكست الرقم لا مش هتطلع، يبقى لازم تاخد الرقم الصغير على الكبير بسهوله جدا، يعني مش محتاجه ان احنا نتكلم على القصه ديت. وبالتالي هنا الفيرست ميديم هيكون مين؟ ما انت لو انت خدت بالك كده، انت ده هنا ال 4000 دي بتاعت مين؟ دي بتاعت واي، وهنا دي بتاعت اكس، وكانك رايح من واي لاكس، وكانها ماشيه من واي كده لاكس. فبالتالي انت بتاخد ال ان مين؟ ان اكس على ان واي، وبالتالي في واي على في اكس، ولامدا واي على لامدا اكس. ادي الفكره. 7. If the critical angle between glass and air is 42 and the critical angle between water and air is 48. Calculate أول حاجة relative refractive index from glass to water. طيب بسهولة جدا عشان نجيبها فبنقول كده sin 42 اللي هي منين؟ من جلاس لإير equal 1 على ان جي، يعني ال ان جي equal 1 على sin 42. خليها معاك. الكريتيكال انجل between water and air is 48، فبالتالي sin ال 48 equal 1 على ان ووتر، يبقى ان ووتر equal 1 على sin 48. نحسبها واطلعها بالارقام، لما اجي لو انا ببقى طالب فاهم قوي فبقول له انا عايز الريلاتيف ريفراكتيف اندكس من جلاس لووتر. الريلاتيف ريفراكتيف اندكس من جلاس لووتر equal ان ووتر على ان جلاس. ان ووتر اللي هي 1 على ساين 48، واجي تحت 1 على ساين 42، واعملها على طول بالكالكوليتر اللي هتطلع لي ب 0.9. طيب بي طلب من حضرتك ده critical angle between glass and water. ساين فاي سي من جلاس لووتر equals هنا ان ووتر على ان جلاس. ان ووتر على ان جلاس انت اوريدي جبتها ب 0.9، فبتقول له والله يا مستر ده 0.9، شيفت ساين ال 0.9، فالفاي سي هتطلع ب 64.16. In the opposite figure, a light ray falls on a semi-circular glass disc whose absolute refractive index is 1.5. Trace the path of the light ray if phi equals 45. phi في الحالة دي مش هي الانجل اوف انسنس، تاني مش هي دي الانجل اوف انسنس. الانجل اوف انسنس دايما بتكون مع النورمال لاين، دي الانجل اوف انسنس بتاعتنا، دي اللي احنا بنتكلم عليها، اللي احنا بنسميها اوريدي فاي انجل اوف انسنس، فمحدش يلخبطنا، دايما بنجيبها مع النورمال. طيب مبدئيا بس عشان ابقى فاهم، انا اللايت راي ده جاي منين؟ جاي من جلاس رايح للاير بسيبريتنج سيرفيس اللي هو بالشكل ده، عشان ما حدش يضحك عليك او ما حدش يلخبطك. انت جاي من جلاس رايح لاير يبقى المفروض ريفراكت اواي، اور ممكن يحصل له توتال انترنال ريفلكشن. طب اعرف منين؟ باجي اقول له ساين فاي سي ايكوال 1 على ان جلاس.
1 على ان جلاس الراجل اللي اداهولك ب 1.5 تقوم حاطط 1.5 يبقى فاي سي شيفت ساين الكلام ده فهتطلع ب 41.8 1 ديجري. بعد ما جبناها كده تعالى نبتدي نرجع تاني ونبتدي نقول نمبر ايه، نبتدي نحلها. انت لو فاي اللي هو اداها لك دي ب 45 يبقى الانجل اوف انسنس بكام؟ بقت فاي اللي هي الانجل اوف انسيدنس بقت برضه ب 45 ديجري. فهقارن الانجل اوف انسنس بالكريتيكال انجل 45 ودي بدي، فلاقي ان الفاي اكبر من الفاي سي. يحصل له ايه؟ قال لي ريفلكت. فبعد ما حصل الريفلكشن ده طب نرسمها رسمه مهمه. نبتدي نقوم عاملين كده نقول له تريس، نقوم عاملين النورمال لاين ونقول له اللايت راي هيحصل له ايه؟ ريفلكت بنفس الانجل اللي هي 45. ده كده البارت 1 او ده نمبر ايه. طيب نمبر بي تعالوا نعمله بالبلو. لو فاي دي كانت ب 60 ديجري فبعمل النورمال لاين وبتبقى دي ب 30. هبتدي اقارن فاي بالانجل الكريتيكال فبقول له ان فاي اصغر من الفاي سي. اصغر يبقى ريفراكت. ريفراكت ازاي؟ ريفراكت اواي، فبجيبها له كده خلاص ريفراكت اواي. هو مش طالب سيتا بكام يعني، بس لو حابب تجيبها ده فضل منك. بنجيبها من الجلاس للاير فبنقول له ان جي ساين فاي ايكوال ان اير ساين ثيتا. ان جي ب 1.5 اللي هو اداهولنا هنا اهو ده ال 1.5 ساين ساين 30 ايكوال 1 ساين ثيتا، وابتدي اقول له الثيتا هنجيبها شيفت ساين الكلام ده فبيطلع لي 48.59 او 0.6 ديجري. Nine. The opposite figure shows a light lamp which is placed at the bottom of a container under two layers of different liquids. The refractive index of the lower layer is 2, while the refractive index of the upper layer is 1. 1.5. A light ray falls from the lamp on the boundary between the two liquids at an angle of incidence 35 باينة من الدروينج. Trace the light ray and show if the ray will emerge to light to the air. طيب مبدئيا كده احنا اللايت راي جاي من ميديوم 1 لميديوم 2. اول حاجه نشوف مين اللي عنده ان اكبر. ان الاولانيه 2، ان للتانيه كانت 1.5، ان للاير فوق خالص ب1. عشان اتحرك من هنا لهنا يبقى اللايت راي جاي من هاي دنس ليس دنس، ممكن يبقى ريفلكت وممكن يبقى ريفراكت. طب اعرفها منين؟ بجيب الكريتيكال فبقول له ساين فاي سي من الفيرست ميديوم للسكند ميديوم ايكوال ان 2 على ان 1 يعني 1.5 على 2 ب 3 على 4. واقول له والله شفت ساين الكلام ده عشان اطلع فاي سي بكام. فبتطلع ب 48.59 او 0.6 ديجري ده الفاي سي. طيب الانجل اوف انسنس بقى ابتدي اقارنها. طب الانجل اوف انسنس ب 35 قارنها لي بالكريتيكال كده ما بين التو ميديا ده وده 1 و 2 هتلاقي ان الانجل اوف انسنس فاي اصغر من فاي سي فبالتالي ريفراكت هيعدي. طب امتى يتعكس او ريفلكت؟ لو كان اقل من الفاي سي الحقيقي. طيب فهو هنا هيكمل في ستريت لاين انهم جايبين ده للاكستنشن يعني فهو ريفراكت ايه ده؟ ريفراكت اواي فيقوم جاي عامل كده ريفراكت اواي. طيب ده مبدئي نجيب سيتا دي بكام؟ يبقى ان 1 ساين فاي ايكوال ان 2 ساين سيتا. ان 1 ب 2 ساين فاي اللي هي ب 35 ان 2 اللي هي ب 1.5 ملتبلاي ساين ثيتا. هنحسب ساين ثيتا هتطلع بكام ونجيب منها شيفت ساين الحقيقة.
تطلع ب 0.76 وبعدين بنجيب لها شيفت ساين عشان نطلع الانسر. طلعت ب 49.886 يعني سيتا 49.886 ديجري اهو، ده السيتا او 49.89. بعد جبت السيتا بالمنظر ده نبتدي نعمل ايه؟ نبتدي نشوف طيب انا الانجل دي لو انا عملت نورمال لاين فتلاقي في alternate انجل هنا، يعني دي مع دي كده عاملين alternate، فبالتالي دي نفس الانجل، يعني دي 49.89 هنمشيها يبقى 49.89 نفس الانجل، فبقت هي الانجل اوف انسنس ما بين ميديوم 2 والاير. طيب برضو عشان ابقى فاهم والدنيا تبقى سهله بالنسبه لي وما لخبطش، فباجي اعمل حاجه مهمه جدا 49.89 بجيب الكريتيكال انجل. طيب فبجيب الكريتيكال انجل ساين فاي سي من ميديوم 2 رايح للاير ايكوال 1 على ان بتاع ميديوم 2 يعني 1 على 1.5. ببتدي اجيبها له شيفت ساين 1 على 1.5 تطلع ب 41.8 ديجري. طيب لو انت حضرتك قارنت ما بين ال 41.8 ده الفاي سي وقارنت ما بين الانجل اوف انسنس، فخلينا ناخدها واحده واحده كده، هتلاقي ان الانجل اقل من الانجل اوف انسنس، سوري الانجل اكبر من الانجل اوف انسنس اكبر من الكريتيكال انجل، يعني 49.89 اكبر من 41.8 امر طبيعي. فكده ريفلكت، يبقى الرايت لايت راي هيحصل له ايه؟ قال لي لا مش هيعدي الناحيه الثانيه، ده اللايت راي هيرفلكت الناحيه دي على طول بنفس المنظر دي. ده التريسنج. لو احنا بقى عايزين نظبط التريس فنقوم عاملينها بقى بشياكه كده اهي، وبنيجي نقول له مستر انا هاجي كده اهو، وبعدين بعمل نورمال لاين وبعمل السهم ده وبنزل بنفس الكيفيه. 10 11 A light ray is falling on a square glass slab as in the figure. What is the refractive index of the glass that makes the ray emerges tangent to the vertical face where sine 90 minus theta equals cosine الثيتا. طيب تعال نعملها واحدة واحدة. خلينا نقول لحضرتك ان انا عندي لايت راي هنا ده 45 دي انجل اوف انسنس نسميها فاي 1، وبعدين هنا نازل بانجل اوف ريفراكشن سيتا 1. طيب بعد كده هنا هيبقى في انجل اوف انسنس ثانيه فاي 2 وفي سيتا 2 اللي هي ب 90 ديجري. خلينا نتفق على اتفاق ان احنا عندنا دي كده في لتر زد بنفس المنظر اللي حضراتكم شايفينه، يبقى ده سيتا 1. ناخدها واحده واحده. ان اير ساين 45 or ساين فاي هنسميها فاي 1 equal ان جي ساين ثيتا 1. ان اير 1 ساين 45 equal ان جي ساين ثيتا 1. كده ساين 45 اللي هي روت 2 على 2 equal ان جي ساين ثيتا 1، ونقدر نكتبها ان جي ساين ثيتا 1 equal روت 2 على 2، ونقوم واخدين الايكويشن دي ونسميها نمبر 1. تعالوا نابلاي سنيلز لو عند البارت التاني هنا، فنقول ان جي ساين فاي 2 equal ان اير ساين ثيتا 2 ان جي ساين فاي 2 equals ان اير ب 1 ساين 90 degree، وبالتالي ان جي ساين فاي 2 equals 1. الحقيقة ساين فاي 2، طيب لو انا بصيت كده فاي 2 وسيتا 1 الاتنين الصم بتاعهم ب 90. طيب ولو الصم بتاعهم ب 90 ديجري اقدر اعمل ايه بقى؟ اقدر اقول ان جي بدل ما هتبقى ساين فاي 2 هقوم قلبها كوزاين 90 ماينس فاي 2 equals 1.
طب 90 ماينس فاي 2 اللي هي مين؟ لو انا شلت 90 ماينس فاي 2 هتديني سيتا 1، فيبقى ان جي كوزاين ثيتا 1 equals 1، ودي equation 2 from 1 and 2. من 1 و 2 تعالوا نعملهم divided بعض، نشوف هيطلع ايه. هتلاقي ان انت لما خدنا equation 1 over equation 2 نقوم عاملين fraction كده، ادي الليفت هاند سايد بتاع equation 1 sin ثيتا 1، والليفت هاند سايد هنا ان جي كوزاين ثيتا 1 equals left hand side في equation 1 root 2 على 2 هنا 1. ان جي with ان جي دي cancelled، sin over cosine هتديني tan ثيتا 1 equal root 2 على 2. طب ما كده خلاص اقدر احسب ثيتا 1 بكام؟ ايوه يا فندم اتفضل حضرتك احسب لنا ثيتا 1 بكام. فنعملها كده tan ثيتا 1 ونشوف هتطلع بكام. هتطلع ب 35.26 degree. ممكن نعمل substitute في الرول اللي كانت معانا من شوية، أو substitute في الرول دي as you like. يعني ممكن substitute by substitute in 2، فيبقى ان جي كوزاين 35.26 equal 1، ان جي equal 1 على كوزاين ده. يطلع ب 1.2247، يعني بنتكلم في 5. ادي ال جي. ان شاء الله تكون سهله بالنسبه لحضرتك. واحده واحده برضو تاني، المسائل الطويله بتبقى تقيله شويه، فبنوقف الفيديو وبنعيدها مره واتنين. 12. The opposite figure shows a light ray that travels through medium 1, then falls on the boundary surface between the two media 1 and 2, where it enters the medium 2 and falls on the boundary surface between the two media 2 and 3 at an angle that equals the critical angle for them. Calculate the value of angle phi. عشان اجيب phi فبسهوله جدا هنابلاي سنيلز لو في الحته دي، يعني هنا وممكن نابلاي هنا، بس خلينا نبتدي بالبارت ده. انت البارت ده رايح من ميديوم 2 ل 3، ما تابلاي سنيلز هنا. طيب فين الانجل اللي عندنا اهو، نقوم عاملين كده عشان نجيب الكريتيكال انجل. فين الكريتيكال انجل؟ الانجل بتوين انسنت لايت راي اللي هو ده والنورمال لاين، يبقى هي دي فاي اللي هي فاي سي. طيب فين الثيتا الناحيه دي؟ ادي الثيتا اهي ب 90 ديجري، يبقى انا عندي ان 2 ساين فاي اللي هي فاي سي equals ان 3 ساين ثيتا 2 مثلا. فنيجي نقول لحضرتك ان 2 1.4 multiply ساين فاي سي انا هجيبها equal ان 3 1.2 multiply ساين 90. نبتدي نقول لحضرتك كده نجيبها على طول. تطلع الفاي سي 58.997 ديجري، ادي الفاي سي. طيب برضو هنبتدي نتكلم على الالترنيت مرة تانية، دي كده مع دي ايكوال دي، فدي تعتبر بنفس الانجل 58.997. طب انا عايز سيتا، سيتا هتجيبها بالماينس، يبقى 90 ماينس، فسيتا تطلع 90 ماينس 58.997، هتطلع سيتا بالظبط ب 31 ديجري. فسيتا طلع ب 31. تعالى نابلاي سنيلز لو في البارت التاني، في الحته دي كده نابلاي سنيلز لو، فبنقول ان 1 ساين فاي equals ان 2 ساين ثيتا. ان 1 ب 1.6 ساين فاي equal ان 2 1.4 ساين ثيتا اللي هي جبناها ب 31، ونحسب فاي على طول.
هتطلع ب 26.79 ده بالابروكسيميشن ادي فاي طلع ب 26.79 degree. 13. Light ray fell from glass on the boundary surface with air at an angle that equals the critical angle. So it refracts tangentially to the glass surface if a layer of water is placed on the glass surface. Calculate the angle of refraction of the ray in air, where the refractive index of glass 1.5, the refractive index of water 4/3. واحدة واحدة وانت بتحل المسألة دي. أول حاجة light ray fell from glass on the boundary surface of air. فانت بترسم ادي كده ده air وده glass واللايت ري نازل بنفس الكيفية اللي هي تبقى موجودة هنا اهي نازل بنفس الشكل ده on the bound surface with air at an angle that equals the critical angle. فبالتالي اهو بحاول نتعلم ونفهم الكلام ده. فالانجل هنا بقت الكريتيكال انجل دي فاي سي. so it refracts tangentially to the glass surface. جميل. ما تيجوا نجيب حاجة من هنا. نجيب ايه حضرتك؟ نقول له هنا ساين فاي سي 1 على ان جي عشان رايح للاير. فساين فاي سي 1 على 1.5 فاي سي شيفت ساين الكلام ده هتطلع ب 41.81 ديجري. جبنا فاي سي. فاي سي دي منين؟ من جلاس لاير. ماشي. بيقول لحضرتك في الكيس التانية if a layer of water is placed on the glass surface calculate the angle of refraction of ray in air. ده معناه ان هو هيبتدي يعيد رسم المسألة مرة تانية بس هيعمل حاجة تانية جميلة جدا. هيجي يقول لحضرتك تعالى انا هاجي هقول لك ان ده الجلاس وقوم حاطط لاير تانية معمولة من الووتر والاير ده فوق بقوم 3 لاير واللايت ري نازل بنفس الانجل اللي كانت موجودة قبل كده اللي هي 41.81. فاللايت ري راح من جلاس لووتر جاي من هاي دنس ليس دنس فريفراكت اواي. بدون ما نخش في تفاصيل لازم يحصل ريفراكشن اواي. ليه؟ لان انا عندي الووتر غير الاير. طيب نعرف نجيب سيتا دي؟ طبعا نعرف نجيب سيتا. نجيبها ازاي؟ بابلاينج سنيلز لو ان جي ساين فاي ايكوال ان ووتر ساين ثيتا. ان جي موجود عندي ب 1.5 ساين الانجل 41.81 ايكوال ان ووتر اللي هي عندنا ب 4 على 3 ساين ثيتا. نبتدي نجيب الثيتا دي بكام؟ نحسبها بالحسابات واحدة واحدة كده. هتطلع ثيتا ب 48.59 ديجري. بعد ما جبت ثيتا لاحظ معايا كده في alternate انجل ما بين دي ودي. دي ممكن تسميها فاي. فثيتا دي ايكوال فاي اللي موجودة هنا. طيب جميل. هو تاني عايز اللايت ري هيحصل له ايه؟ هيطلع لي بره. فانا عايز ثيتا اللي بره دي. لو سمينا دي ثيتا 1 يبقى دي ثيتا 2 ودي فاي 2. فانا عندي ثيتا 1 ايكوال فاي 2 ايكوال 48.59. طيب نيجي نحل في الناحية دي كده عشان تبقى الدنيا سهلة بالنسبة لنا. نستخدم حتى البلاك بن اهو او بنسل. نيجي نابلاي سنيلز لو في البارت ده من ووتر لاير. يبقى ان ووتر ساين فاي 2 equal ان اير ساين ثيتا 2. ان ووتر عندنا ب 4/3 ساين 48.59 equal 1 ساين ثيتا 2. نحسب شيفت ساين الجزء اللي على left hand side. فثيتا 2 تطلع ب 89.8 degree. The opposite figure shows a layer of different transparent materials which are placed above each other. If a light ray falls on them as in the opposite figure, the refractive index of the layer which contains the light source is N naught. ده اهي يقول لك ان دي اسمها N naught. اللي هنستخدم الريد N naught. And the refractive index of each of the other layers is given by the relation N equal N naught minus
n naught over 4x minus 10 where x is the number of the layer 1 أو 2 أو 3 أو 4 يعني. What is the layer that may encompass the total internal reflection of the light؟ التوتال internal reflection خلينا نفتكر حاجة ان هو دايما من الهاي دنس للليس دنس. ومي انكمبس هو قال لي كده مي، خلي بالك من كلمة مي دي، يعني انا هدور على اول لاير هيتحرك من هاي دنس لليس دنس، ده على طول كده عشان نبقى احنا الموضوع سهل بالنسبة لي. طيب تعالوا نبتدي ناخدها واحدة واحدة. اول لاير كانت ان نوت، طب تاني لاير عايزين نجيب الان بتاعتها اللي هي ان 1. ان 1 كانت ان نوت ماينس ان نوت على 4 اكس، هنفتح مكانها براكت ماينس 10 ونحط هنا مكانها 1 الاكس اللي هي موجوده هنا، ده الرول اللي انا بنقله. ان 1 ايكوال ان نوت، هنا هتبقى 4 ماينس 10 عشان تبقى حضرتك معايا 4 ماينس 10 بنيجاتيف 6، نيجاتيف نيجاتيف هتبقى بوزيتيف فبتبقى بوزيتيف 6 فبتبقى ان نوت على 6. دي بتعتبر 1 بلس 1 اوفر 6 فبتطلع 7 اوفر 6 الحقيقه ان نوت اللي هي بتطلع ب 1.67 على الكالكوليتور يعني ديسيمال الحقيقه ادي ان 1. طيب خلينا نتفق على حاجه، مين اكبر ان نوت ولا ان 1؟ اذا كان ان 1 ايكوال 1.67 فان 1 هو الاكبر الحقيقه. اذا انا جاي هنا من ليس دنس لهاي دنس، استحاله يكون في ريفلكشن، استحاله، او توتال انترنال ريفلكشن. توتال بيجي من هاي لليس، انا جاي هنا من ليس لهاي. طيب نبتدي نكمل، ناخد ان 2. ان 2 هيبقى ان نوت ماينس ان نوت على 4، افتح براكت حط مكان الاكس 2 ماينس 10. ان نوت اهي ماينس ان نوت، وهنا هتبقى 4 تايمز 2 ب 8 ماينس 10 بنيجاتيف 2، فاللي هتتحول لبلس 2 وهتبقى ان نوت اوفر 2. دي بتطلع ب 3 على 2 ان نوت اللي هي بالديسمال 1.5 ان نوت this ان 2. طيب جميل، نبتدي نشوف ان 2 ولا ان 1. اللايت راي هيطلع من هنا يطلع ريفراكت تورد وبعدين يطلع لي هنا، انا جاي من 1 ل 2، مين اكبر ان 2 ولا ان 1؟ ان 2 ب 1.5 ان نوت وان 1 ب 1.67، لا ان 2 اكبر من ان 1. اذا برضو اللايت راي هيرفراكت تورد الحقيقه. طيب برضو احنا ماشيين واحده واحده، احنا وصلنا للاير 2 وهنخش من لاير 2 رايحين للاير 3. تعالوا ناخدها واحده واحده. بنيجي نكمل واحده واحده كده، نيجي ناخد ان 3. ان 3 هتبقى ان نوت على نوت ان نوت، هتبقى ان نوت الاول ماينس ان نوت على 4 وهنحط 3 ماينس 10، يطلع لي ان نوت ماينس، نخليها زي ما هي 4 تايمز 3 ب 12 ماينس 10 ب 2 ب 2. طب هنا 2 يبقى انا بتكلم في نيجاتيف 2، يبقى ان نوت على 2 كده بقت هنا هاف ان نوت، ده بالماينس ده ان 3 كده بقى ان 3. طب ان 2 كان بكام؟ كان 1.5، هنا دي ان 3 ب 0.5 ان نوت، كده معناها ان ان 3 اصغر من ان 2. يبقى انا لو رايح من 2 ل 3 انا رايح من هاي دنس للس، يبقى ممكن يحصل ريفلكشن. الريفلكشن حصل فين؟ في لاير 2، وبالتالي الاجابه السيرفيس اللي ممكن يعمل ريفلكشن لاير 2. ده نهايه المسائل، اتمنى لكم كل خير ان شاء الله، بالتوفيق.